Bonne année, bonne année. جزائر تونس خاوة، جزائر تونس خاوة خاوة. كيفاش كانت الاجواء؟ روعة خلاص. ما شاء الله. ما شاء الله. اخلاق. هايلة أخلاق. تحية. خربك. تحية حمامات. احنا جينا، اصبر. Bonne année، والله لا فوتنا عام شباب زعما، وانتم ناس زينين ما شاء الله معايا، وحنا خاوه خاوه كما قال لك. كيفاش كانت الاجواء؟ قل لي. والله لا على ما فوتنا سينما كاع، ما شاء الله، والله ما شاء الله سهره شابه، والله ما شاء الله. شباب. Famille، خاوتنا، شيرات، شرا منا علامة كاع. Dédicace كلهم، dédicace. و dédicace هذه بخاطر وليد صاحبي وقاسم طاكسير موتي ماكس خويا. احنا جينا من مزغاليم، مزغاليم ولاية مزغران، فوتنا شابه اجواء هنايا في تونس، اجواء باهيه بزاف. و dédicace العمر والكبده ايناس، نموت عليك، je t'aime، bonne année. حبيبه دي. مرتي هذه. اه، مرتك. مرتي ربي هذه. يبارك. Bonne année. وفي بالها بيك bien sûr في تونس انت. ايه، على بالها ايه. طيب، دقائق ويدخل علينا العام الجديد، شنو تتمنى؟ اول حاجة هذيك اي شاب باش اي عبد يتمناها، راهو ربي يفضل لي امي وبابا واخواتي زاده وبنات اخواتي، وهذاك هو العام الجديد راهو هو. انت شنو اسمها؟ الوالدة اسمها ليلى، ليلى. ليلى، شنو تقولها في الكاميرا؟ ميمتي ربي يفضلك ليا، راك تاج على راسي، اقسم بالله والله بلا بيك انت راني ما نعمل حتى شيء، اقسم بالله والله لا نجم نعمل حتى شيء. وهذاك هو اختي، وان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير. اسمعني، هو 2024 راهو داخل يتلبد راه. كيفاش؟ نحسوا درا كيفاش داخل يتلبد، والسهريات درا كيفاش، وال sud درا كيفاش، فهمتني؟ انا presque ولد المنطقه، فهمتني؟ اول مرة يجينا عام هكا فارغة حس، قلت لك يتلبد يا بنتي العام، وان شاء الله ربي يجريها على سلاح. اسمعني، والعباد خيابت راه، تحب ولا تكره. احكي لي على العام، شبيه يتلبد الساعة؟ العام داخل يتلبد، ما فهمتش، 2023 كمل، تو داخل 2024، مانيش فاهم حتى شيء. عمل فينا 2023، ان شاء الله 2024 سلامات، و هذاك هو، ان شاء الله تونس بخير، اقسم بالله. تعاود 2023؟ والله ماذا بيا ما يتعاودش، ما عينيش فيه. ان شاء الله كل عام جديد ان شاء الله نتطوروا، وان شاء الله، اما نحن ماشيين بالتوالي تي حسيلو، ربي جراها على سلاح. برشا كلام تحب تقوله؟ برشا كلام، قلبي معبي، اما لاباس الحمد لله، ما دامنا نخدموا على رواحنا، ناكلوا ونشربوا، مرضين الوالدين، ان شاء الله ربي يحلها في وجوهنا. 2024 داخل يتلبد اختي، هاني نعاودها لك. زعما يسترجل؟ ممكن يسترجل، ممكن يعملها معانا ويولي راجل، ممكن. يا انا مكبوسين من ربي، احنا تي مكبوسين من ربي، يعني صاير فينا احنا وتقول لي مكبوسين. الحمد لله، اما الحمد لله يا ربي دومها نعمه، ما دام الواحد يتنفس والصحة بخير يمشي ويجي يا اختي، كل شيء يجي، ونخدموا على رواحنا وان شاء الله لاباس. عندك اهداف في العام الجديد؟ والله يا اختي انا طفل نحب عائلتي برشا، الهدف الوحيد اني نرضي امي وبابا، معناتها اللي عملوه لي نحب نرجع منه حتى طرف، فهمتني؟ ان شاء الله ربي يقدرني ان شاء الله. والله هي بدات ولا ما زالت؟ لا يا اختي ما نسهروش، نخدم على رواحنا. تخدم انت؟ اي، انا نخدم لهنا. امنيتنا في العام الجديد نحرق. هي امنية طبعا. اي امنية بالطبيعه، برجولية تحبوا تحرقوا الاولاد ولا نحبوا نحرقوا راس المال، هذه عيشه. انا متو مروح من الخدمة، taxiste قال لي 15000 من هنا لبرك الساحل، ايش تحبني نعم؟ عندي 15، كان جات عندي 15000 نروح بها، نروح على ساقي والله، فهمت؟ برجولية فهمتني، رخصونا في الاسعار، فهمتني؟ ياك ماشي تسهر انت تو؟ لا والله مروح من الخدمة من كملت؟ اي، بابا يكلم فيا على واحد نسكافيه، والله بابا قال لي راسي باش يتكسر على قهوة، فهمت؟ يعني مروح له باش ناخذ كعبه نسكافيه ولا اكسبريس من القهوة ونروح، ما نسهرش ورا الصبح. باش تسهر؟ لا مستحيل، كيش تعطي فلوس نروح، ما نسهرش باش نص. تو كملت الخدمة، انا من 8 تاع الصباح نخدم لتو. ايش تحب نعمل؟ خليني ساكت، والله ربي خليني ساكت. طيب شنو امنيتك بالعام الجديد؟ قل لي بصراحة يعني. برجولية خويا، خلينا نحرقوا، خلينا نسافروا، عندي ثلاثة شاهد انا، l'hygiène cristal وكوجينه و pâtisserie. تنجم تلقى حل بامور. ما لقيتش حل. مش كنت تقول كل عام وانت بخير ساعة؟ بين نقول لمرتي كل عام وهي بحي بخير، وان شاء الله ربي يفضلها لنا، خاطر هي راس المال، فهمني كيفاه؟ وامي وبابا واخواتي وام مرتي واخوات مرتي، وان شاء الله كل عام وهم حيين بخير وربي يفضلهم، وان شاء الله من حسن الى احسن. السهريه بدات ولا مازالت؟ تو باش نبدا السهريه. تو باش نبداو العام الجديد، تو نبداو. كملنا العام الجديد اللي فات سكرناه. تو نبداو في العام الجديد، نبداو. ساهرين. نعطيك تتكلم، قل لي كيفاش خرج 2023؟ 2023 حسيلو خرج بالدز. برجله؟ مش برجله، هو ما حبش يجيبها رجله، اما تعدى فيسع فيسع quand même. واحكي لي الدخلة نتاع 24. والله الدخلة نتاع 24 ها c'est déjà تو باش نمشيو ندخلوها، باش نمشيو على البحر تويك نستقبلوه غاديك حتى اللي يطلع علينا الصباح. شكون تقول كل عام وانت بخير ساعة؟ اول حاجة ليه هو الراجل يقول راس المال. اكيد، وامي وخواتي وحماتي وحمويا واولادي يا روحي، الامونه والونتي وحنونتي يا روحي. اي عايشك. سهريه مازالت ما بداتش. هاي باش نمشيو نكمروا تو، عرفتها للصباح باش نمشيو كل عام هكا. والله كل عام هكا، déjà كنا تو قاعدين نتذكروا في الذكريات 12 سنة التالي هكا. شنو تتمنى في 2024؟ ان شاء الله الصحة والسعادة، هذاك هو. كل عام وانت بخير. عايشك سنين دائمة. خلى علينا فيسع فيسع 24. اي مرحبا بيه. مرحبا بيه. شنو تتمنى في العام الجديد؟ ان شاء الله تونس تهدف في كل خير وخمير كما يقولوا فيه. تو بصراحة 2023 خرج مريقل ولا بالدز ولا كيفاش؟ تعبنا شوي، تعبنا، غلاء المعيشة واحد تعب المواطن التونسي الحق. تعبنا. شو تتمنى في 2024؟ ان شاء الله تتحسن الاوضاع، ان شاء الله الاوضاع نتاع البلاد بصفة عامة تتحسن. هذاك هو امنيتنا التوانسة كل presque. ان شاء الله البلاد تتحسن وكها. زعما يسترجل العام؟ ان شاء الله، ان شاء الله. هو راهو يسترجل العام كي يبدا الشعب معناها يخدم على روحه وكل واحد يخدم خدمته، يبدا الشعب يخدم على روحه من اقوى هرم السلطة وانت ماشي الاقل انسان في الشعب التونسي، كي كل واحد يخدم خدمته راهي البلاد تمشي. سهريه بالنسبة لي بديت ولا مازال؟ والله في بلايص بديت وفي بلايص مازالت، ثم بلايص تبدا تو بعد نص الليل وثم بلايص احتفلوا من قبل نص الليل. وانت؟ احنا هنا احتفلنا في بلاصة وهنا ماشيين لبلاصه اخرى بزيد نكمل. الاجواء كيفاش كانت؟ ما شاء الله ما شاء الله، الامن مستتب، البلاد باهيه الحمد لله. سهريه ممتعة الحمد لله. قل لي. أنا واحد ثلاثة عباد نحب نسلم عليهم، أمي وبابا، ونقول جاتي أم وما ربي خلاها لي. لا نتمنى فعلا تنجي. تبارك الله الأشقاء الجزائريين موجودين بزايد عائلات ومن مختلف الفئات العمرية. أي كيفاش تعديت يعني سهرية راس العام؟ والله bien الحمد لله مع التوانسة خاوتنا، والله الحمد لله c'est bien الحمد لله. يا جيلها كل عام كيما هكا إن شاء الله. كل عام تجي تعدي عام نجي عام لا هي بصح الحمد لله فات bien والله فات غاية كاع الحمد لله. عجبتكم الاجواء؟ روعه روعه. تونس من بكري باهي ونحبوها بكري تونس. تونس راهي بلادنا deuxième. كل عام وانت بخير ساعة. ربي يخليك. يعيشك. راس العام الليلة في الحمامات. Normalement ما نحبش يتعدى ذا اختي. السهريه بدات ولا مازالت؟ مازلت ما بديت حتى شيء. مازال ما بداتش؟ مازال. دقائق ويدخل عام جديد، شو تتمنى؟ منو عام مبروك لتونس كل. شكون أكثر واحد؟ أكثر واحد فلسطين برج هذايا. والله. العائلة. العائلة bien sûr. شكون؟ أمي بابا مرتي صغاري. ما دامش تتمنى لها. نتمنى لها عام مبروك. Bonne année bonne année bonne année. جزائر تونس خاوة، جزائر تونس خاوة.